السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أمير، وسنتحدث اليوم عن مكبرات الصوت. كلنا نعلم أن الصوت عبارة عن موجات ميكانيكية تنتشر في الهواء، ومن آليات خلق هذه الموجات هي مكبرات الصوت. ولكن كيف يعمل مكبر الصوت؟ تعالوا نعود إلى الوراء قليلا. تقريبا في عام 1831 تمكن العالم الإنجليزي فاراداي من أن يربط مفهوم التيار الكهربائي والمجال المغناطيسي، من حيث يمكن تحويل الطاقة الكهربائية إلى شغل، والعكس صحيح، أي أن انتقال تيار في سلك يولد مجالا مغناطيسيا. وبالتالي يمكنك صنع مكبرك الصوتي الخاص بك. لمزيد من المعلومات لا تنسى الضغط على رابط المدونة أسفل الفيديو.